فيما كانوا يلعبون في الساحة، سقطت فجأة هذه الشجرة على مجموعة الأولاد هذه. دييغو لويز كان واحدا من هؤلاء الأولاد. دييغو البالغ من العمر 8 سنوات كان عائدا من المستشفى برفقة والديه حينما التقيناه، ولكن الطفل ديفيد ماريسا أصيب بجروح بالغة الذي كان في الحديقة برفقة والديه وجدته، وسقطت الشجرة مباشرة عليه. شقيقته إيفلين قالت إن جدته رفعته بسرعة بينما ركض الجميع باتجاهه للمساعدة، ولكن هذه الحادثة تركته بجمجمة مكسورة وهو يرقد الآن في المستشفى. كان يجلس حيث يلعبون، وحينما سقطت الشجرة كان الأمر صدمة لوالديه، وحاولوا إنقاذه، وحين تم نقله إلى المستشفى فتح عينيه. أما البلدية فقالت إن الحديقة خضعت لبعض الإصلاحات مؤخرا، وأثنت على جميع الأهالي الذين هبوا للمساعدة ونقل الأطفال إلى المستشفى، ولكن لم نتمكن من الحديث إلى أي مسؤول. ستكون بخير، ولكن لا أدري إن كان أخي سيعود إلى المنزل، وإن كان كل شيء سيكون على ما يرام.